المغاربة راه 50 عام هذه ديال المسرح ولا 60 عام، فهمتيني؟ نزلوا للواقع، سيروا للقرى، شوفوا الدراري الصغار غاديين حفيانين للمدارس في الغيس وفي البرد، بلا سراول بلا صبابط. لا بالك كدير لي انا في les corniches وفي مارينا، سير هو هما الدواور هنايا باقي الناس مساكن ما عندهمش حتى الضوء، ما عندهمش حتى مدرسه فين يقراو، ما عندهمش حتى فرمليه تدك لهم برا الا عضاتو لفعه ولا عضو عقرب ولا عضاتو طوبة، فهمتي؟ اش بالك دير لي انا مارينا؟ عندنا اليخوت، حنا المغاربة عندهم اليخوت، كل واحد عنده يخت ب 20 مليار يجي يحطوا لك تما. والمغاربة مساكن راه كيمشيو يشريو غير صنداله ديال الشينوا ب 10 دراهم باش يدوز العام. يعني ما تبقاوش ديروا وزراء الواحد 5%، ما كاملاش، même pas 5 في الألف، même pas حتى 5 في الألف. واحد العوائل ها معينة كيخدمها الدستور وتخدمها الوزارة ويخدموها المؤسسات ويخدموها. ايوا هاد المساكن، هاد المغاربة هادو شكون اللي غيخدمهم؟ صندوق النقد الدولي؟ بقاو نتسناو حنايا في الكريدي. شوف، الا جيت نهضر معاك هادشي فات الحد ديالو بزاف، فهمتيني؟ وانا كنعرف هاد الفقراء هادو راه مساكن، يعني راه هما هازين حتى هما وطنيين ومغاربه، وهما الاولين كتلقاهم في، فهمتيني، في المسيرات وفي كذا وكذا، ولكن مساكن راه الاضطهاد، الحقره، القهره، الخوف، الجهل، فهمتيني؟ Alors انا كنقول الناس اللي كيقولوا بانهم هما مثقفين وواعيين ومناضلين ووطنيين وكذا وكذا وكذا، دوك اللي في الوزراء وفي البرلمانات وكذا، كيقول لك حنا زعما هما، ويعني اتقوا الله، اتقوا الله، ما تكونوش مجرمين. راه هادشي اللي كديروا ديال المجرمين، ديال les criminels، فهمتي؟ هادشي اللي كيديروا والله العظيم ديال المافيات الكبار. انا كنشوفوا، يعني حنا راه ماشي كنرضعوا صبعنا، احنا راه درنا العالم كامل وكنشوفوا شنو كاين. هادشي اللي كيديروا هما ديال المافيات الكبار، ويا ريت يوصلوا للمستوى ديال المافيات. انا كنعرف مافيات في دول يعني اوروبية وكذا، كيخدموا الفقراء، كيصاوبوا لهم المدارس ويصاوبوا لهم السبيطارات ويصاوبوا لهم الملاجئ ديال الايتام ويعطيوهم منح ويساعدوهم. هادو مساخط مجرمين بدون رحمه، مافيات بدون رحمه. OK، مزيان، المغرب كيزدهر، كيبني كذا، ولكن الشعب واش دابا كتبني للشعب انت هاد ال haut standing وهاد الفيلات وهاد المارينات؟ واش للشعب؟ لمن؟ انا ما عرفتش لمن هادشي. واش دابا دخلنا عليك الله داك الدري مسكين اللي في الدوار غادي حفيان بلا صباط، واش هذاك غادي يجي المارينا؟ غادي يجيب ليه باه مثلا اليخت ديالو غيحطوا ليه تما في مارينا؟ يا ودي نعلو الشيطان. واش دابا هذاك الدري مسكين، هذاك الوليد ولا امو غادي غتولد ولا كذا، غادي يديوها تولد في ال clinique ما نعرف شنو هو، راه مسكين غتلاح في السبيطار تما، هذاك ما تعرفوا السبيطار ما تعرفوا قرنه ديال الكلاب. على العموم ديروا شي réunion مع الوزراء، هاد الوزراء اللي كيقول لك حنا وزراء وقارين، ديروا لنا معاهم réunion directe. ودوك البرامج اللي كديروا في التلفزيون، كتجيبوا لنا داك المسرحيات، ها وزير ها صحفي تا هو مقرين ومسكين شنو حافظ داكشي اللي غادي يقول، فهمتي؟ كيمسح لهم الكابا وكذا. Non، جيبوا ناس اللي نهضروا معاهم face à face.